الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أحبائي الكرام مشاهدي قناة الإنسان الفضائية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم برنامج صحة وعافية. اليوم في حلقتنا باش نحكيو على الشخير وضيق التنفس عند الكبار والصغار. أكيد موضوع يهم برشا الأمهات، ويهم كذلك الرفقاء سواء الزوج ولا الزوجة، عنده فيه برشا قلق، وأكيد برشا ناس ما يتشجعوش باش يمشيو يشوفوا طبيب وباش يلقاو حل جذري للمرض هذا. يقول لك لا وفي عمليه ونخاف، يعني باش نشوفوا اكثر تفاصيل على الموضوع هذا، وباش نشوفوا اكثر نصائح من اخصائيين. وكاين ديما نستضيفوا معنا اخصائيين في المواضيع هذه. معنا ضيف اليوم ضيف كريم الاستاذ شفيق العود، اخصائي في امراض الحنجره الانف والاذنين، باش يحكينا اكثر تفاصيل عن موضوع الشخير وضيق التنفس. خليكم معنا. دكتور شفيق، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال؟ شكرا لكم على الاستضافة. موضوع مهم ياسر. أكيد. يهم الكبار والصغار، ومعناتها في مجتمعنا موجود لكن مش متسلط عليه الضوء ياسر. برشا يقول لك كشخير عادي، خلي نشخر. صحيح تتقلق الزوجة ولا يتقلق الزوج، معناتها مرات فما شكون يلقى حرج ورغم ذلك ما يحبش يتبع، يقول لك حاجة عادية الناس الكل هكاك وكل. هو علميا سواء عند الصغار ولا عند الكبار فما تأثير. الشخير هو ضيق يعني فما ضيق تنفس في كما نقولوا في دخول الهواء من الأنف أو من الحنجرة. معناتها فما مشكلة معينة اللي تحط الهواء وقت يدخل يعمل صوت. هذا بطريقة مبسطة للمشاهدين. الشخير هو معناتها صعوبة في دخول الهواء من الأنف أو من الحنجرة. أسبابه عديدة عند الصغار وعند الكبار. عند الصغار أكثريته مثلا وجود اللحمية، لحمة الأنف، فما اللوزات، فما بارفوا معناتها ضيق معين في معناتها في الأنف، فهمت؟ هنا وقت شكل الأنف دكتور فما عنده دور؟ فما شكل الأنف، فما بعض التشوهات الخلقية، فما بعض الالتهابات كذا. هنا طول هما يخافوا معناتها الأولياء، يقول لك عملية وكل. احنا العملية ماهوش هدف، العملية هي وسيلة في حالات معينة، فهمت؟ كي ديما يلزم تشخيص الحالة، يلزم نشوفوا معناتها شنو المشكلة الموجودة، نتبعوها بالأدوية، نتبعوها بالعلاج مرة واثنين وثلاثة، وبعد في حالات معينة معناتها وقتها نستعينوا بالجراحة، أما جراحة للأنف أو جراحة للحنجرة أو للاثنين، معناتها حسب الحالة. هذه ولا للصغار. وتقول لي علاش معناتها؟ لأنه فما تأثيرات سلبية على البدن كامل. هو وقت فما شخير سواء عند الكبير ولا عند الصغير، هو يعني شخير يعني نقص أكسجين. نقص أكسجين يأثر على معناتها على القلب، على الضغط، يأثر على النمو عند الصغير. معروف هذه طبة الأسنان، زملائنا في طب الأسنان يعرفوها، يقول لك لافونسيمون ديبيلار، يعني يتقدم السنين للقدام. هذاك من أنه هو يبدأ فمه محلول الطفل الصغير ويبدأ يشخر عنده سنوات. وقتها التكوين نتاع الفك يتبدل يتغير. برشا أطباء أسنان قبل ما معناتها يبداوا العلاج نتاعهم معناتها كما نقولوا للفك المتقدم والكل، يقول له يلزمك تتبع لي المشكله نتاع الشخير وضيق التنفس. يصلح المشكله هذيك وبعد يمشي لطب الاسنان باش معناتها يجم يتبع له المشكله هذه. معناتها حاجه من الحوايج. قول في التاثير معناتها على التركيز. الصغير وقت ينقص اكسجين وما يرقدش بالباهي، دونك مش مركز بالباهي، ياثر له اذا كان عمره 6 و5 سنوات وكذا على من بعديك على معناتها حياته اليوميه، على النمو نتاعو، على معناتها على القلب، على المخ، على الكل، فهمت؟ وبالنسبه للكبار فما تاثير كبير، ويعرفوها اطباء القلب زملائنا في معناتها اختصاص طب القلب، في معناتها طب الصدريه، في معناتها طب الباطنه والكل، الامراض الباطنيه. دونك الشخير ونقص الاكسجين يأثر على المخ وعلى القلب، ومن هذا كيكون يمكن في بعض الأحيان سبب الضغط، التونسيون تنجم تطلع لأنه إنسان كما نقولوا ناقص أكسجين، مخنوق وكل. دونك من هنا وقت فما نعرفوا أنه فما علميا التأثيرات هذه وموثقة علميا في دراسات علمية والكل، هوني وقتها نقولوا علاش الإنسان يقعد هكاك سواء كبير أو صغير. دونك لازمنا نعالجوه. العلاج مشكل ديما جراحة. نقول أخوة المشاهدين راهو يلزم تمشي للطبيب المباشر ليك، يشوف شنو هي المشكله موجوده في الانف. عند الكبار يجم يكون اعوجاج غضرف، يجم يكون معناتها حساسيه انف، يجم يكون لحمات في الانف، يجم يكون لحمات كبار من اللي هو صغير ما تبعش عليهم وقاعد هكاك. يقول لك ما نشخر كان كي نتعب.
تتقال بصفه هي عامه، صحيحه علميا، تتقال بصفه عامه، لكن اكيد اون فوا معناتها الشخير موجود بصفه دائمه 12 شهر لمده سنوات، اكيد فما مشكله ميكانيكيه معناتها ان بروبليم ميكانيك، يعني فما ان اوبستاكل. الفو تروفي سيت اوبستاكل، اذا كان اوبستاكل انفلاماتوار ولا معناتها ما نعرفش التهابات حساسيه تعفنات اللي بالدواء تتحسن، يا حبذا المهم نتبعوها وما نمشيو للجراحه. الجراحه فما انواع زاد انت والسبب وكذا في حالات معينه، لكن انا نقول ديما الهدف مهما تكون الوسيله معناتها الادويه او الجراحه هو انه معناتها الاوبستاكل هذاك، الاوبستاكل اللي هو اللي منقص دخول الهواء، انه يلزمنا نعالجوه. ما يلزمش يكون فما اوبستاكل، يلزم يرجع الهواء يدخل معناتها بطريقه عاديه، وهذا فيه تاثير كبير على البدن وفيه ربح للوقت من بعد في النتائج السلبيه اللي اذا كانت تتعدى سنين معناتها بنقص الاكسجين هذاك وكل، فهمت؟ دونك بخلاف الشخير دكتور فما نسبة العمر مثلا كيف باش نحكيو على الكبار، فما يقول لك كبر شويه في العمر تولي حتى نسبة العملية ما تنجحش. احنا ما نجريوش معناتها على العملية، احنا نقولوا يلزم يتبع، لأنه فما برشا حلول. بعض المعلومات يا دكتور على خاطر فما برشا ناس ما يمشيوش يداويوا على خاطر يخمم في العملية دي. يعطيك الصحة. لكن ما يلزمناش احنا اني نقول يلزم نعالجوا الأرضية. فما الوسائل نتاع العلاج عديدة، فهمت، بادويه او بالات معناتها يستعملوها، خاصه وقت نبعثوهم الاخصائي الطب الصدريه والكل باش نزيدوا نشوفوا الجهاز معناتها التنفسي الكل، معناتها من الانف والحنجره حتى الصدر، معناتها هو راهو سي ان ترافاي معناتها اون جروب الحكايه هذه، راهو معناتها طبيب الانف والحنجره، طبيب الصدريه، طبيب القلب، طبيب الغده، معناتها طبيب مرات السمنه، زاد السمنه عندها دور، فهمت؟ دونك هو معناتها الفو ترافاي معناتها اون جروب باش وقتها نلقاو نتيجه للمريض هذاك، وهكاك يكون اريح النوم نتاعو، ويكون بليز افيكاس، ويكون النوم رونتابل وكذا، فهمت؟ دونك المهم النصيحه انه ما يلزمناش نغضوا الطرف على المرض هذايا، يلزمنا نتبعوه ونتبعوه بالباهي، لانه النتائج نتاع العلاج بعديك يحسها الانسان حتى في حياته اليوميه، فهمت؟ وان شاء الله ربي يلطف بالجميع. امين رب العالمين. فما دكتور قبل ما نختموا معك نمشيو الجزء الثاني من الحلقه نتاعنا، نحكيو شويه على المؤتمر الثاني للطب الاختيار الانف والحنجره والاذنين. نحب نحكي على فما لاباري اللي يحطها الانسان هنا، اسكو ديك يعطيها له الطبيب؟ هو فما برشا مشاكل، مشاكل نلخصها نكمل لك سؤالي. فما شكون حتى ما يمشي للطبيب هو يشخر عمره ما داوى، عمره ما مشي لاختصاص، يمشي له تو ميديكاسيون، معناها جار واستعمل الكلاباري يمشي يستعملها تو، ممكن هي مش حل جذري هذيك في حاله معينه وقت الانسان عنده بروبليم دو فالف شنو، فما لا فالف معناتها النارين هذه الخشم، فما الفالف هذه نقولوا الارنبه تقريبا بالعربيه، وقت تكون طايحه، وقت تهزك الفوق شويه، وقت تنجم داخل الهواء، لكن يجم يكون عنده مشكله نتاع غضرف، يجم يكون عنده مشكله نتاع لحمات انف، يجم يكون عنده مشكله في الحلق، معناتها مش معناتها هذيك حل، هذيك حل في حاله وحيده، فهمت؟ وقت يشخصها الطبيب المباشر، فهمت؟ وفما برشا معناتها بعديك فحوصات تصير بالمنظار وكل شيء باش نجموا نعرفوا شنو السبب. واضح. يعطيك الصحة دكتورنا، شكرا لك. توا باش نمشيو للجزء الثاني، الملتقى الثاني لطب الانف والحنجر والاذنين للاطفال. اكيد انتم بالاختصاص نتاعكم بصفتك انت رئيس الجمعيه صوت وكلمه للاخصائي النطق. الملتقى هذا صار في 10 و11 فيفري. شنو الاهداف نتاعكم؟ اكيد الملتقى سنوي هو، شنو كانت التطلعات نتاعكم؟ شنو الحاجات الجديده اللي عملتوها في الملتقى هذا؟ ولا نمشيو للريبورتاج الخاص؟ هو المؤتمر هذا هو معناتها المؤتمر السابع صوت وكلمه لاخصائي النطق، وجمعيه صوت وكلمه راهنت منذ تاسيسها على اخصائي النطق، خاصة لأن الجمعية كانت من أهدافها الأساسية في تأسيسها وتكوينها هو التقصي المبكر للسمع معناتها والعلاج المبكر لقصور السمع لدى الأطفال، لأنه السمع والنطق مربوطين ببعضهم. إذا كان الصغير ما يسمعش بالباهي دونك ما يجمش يتكلم، دونك من هنا جات معناتها الفكرة أنه نعمل تكوين مستمر لإخصائي النطق في مجال قصور السمع والتنطيق والكل، وهذا المؤتمر السابع.
والموضوع الأساسي هو زراعة القوقعة وكيفية التعامل مع الأطفال زارعي القوقعة اللي أخصائي النطق، لأنه أخصائي النطق هو كما نقول الشيف دوركستر اللي هو يربط الصغير بطبيب الأطفال، بطبيب الأنف والحنجرة، بالأخصائي تقويم السمع، بالطبيب النفسي للأطفال. دونك معناتها أخصائي النطق عنده أهمية كبيرة باش النتيجة تظهر من بعد. ما يكفيش أني أنا كطبيب نعالج ولا نعمل عملية، لازم أخصائي النطق يخدم معايا باش النتيجة وقتها تظهر من بعد، ونفرحوا بك الصغير اللي كان ما يسمعش ولي يسمع ويرجع ينطق ويرجع يتكلم ويرجع للحياة العادية. دونك هذا المؤتمر السابع. هو قوس دكتور، يعني الجمعيه نتاعكم ما شاء الله، مش خاطر انت حاضر معي في البلاتو، يعني الاطفال اللي عملتوهم العمليات والاولياء اللي تبدلت حياتهم كريمون، يعني نشوفوا في صغارهم كيفاش كانوا كيفاش ولاو، سبحان الله حاجه يعني تتحس. حاجات طيبه برشا. والجمعيه صوت وكلمه نشكركم بصفتك انت رئيس نتاعها، وكل الناس اللي تخدم معاك يعطيكم الصحه وبارك الله فيكم في العمل، ان شاء الله اجركم عند ربي. انا من الباب هذايا نشكر كل اعضاء الجمعيه أكيد. اللي منذ تاسست خدموا تطوعيا، اعضاء اطباء وغير اطباء من المجتمع المدني، معناتها من المؤسسين ولا بعديك دخلوا للجمعيه كاعضاء متطوعين، نشكرهم الكل لانه كانوا سبب باش انه المعلومه توصل. ونقول لهم اني ديما في كل اجتماع المعلومه ما زالت ناقصه، وهنا يجي دور الاعلام انتم ومعناتها والاعلام الكل باش توصل المعلومه للي يستحقها، لانه اللي يوجع انه وقت ما توصلش المعلومه في وقتها، لانه عامل الوقت مهم ياسر في الموضوع هذايا. دونك وقت توصل المعلومه في حقها، وقتها الصغير يفرح والبو والام تفرح كما قلت. دونك هنا ان شاء الله العمل ديما متواصل، باللي نعملوا شويه، باللي نعملوا ملتقيات، باللي نعملوا كذا. ومن هنا جات الفكره زاده بعد ما رانا انه وقت يقربوا الاختصاصات لبعضهم يكون فيه نفع للصغير. يقرب اختصاص طب العائله، طب الاطفال، طب الانف والحنجره، طب النفسي للاطفال، وقت يتجمعوا مع بعضهم ويكونوا على نفس الطاوله المستديره ويحكيوا على مواضيع تخص الاطفال. واحنا اصلا الملتقى الثاني هذايا هذا الاختصاصات الكل باش يبداو موجودين مع بعضهم، ويحكيوا في موضوع معناتها الانف والاذن والحنجره لدى الاطفال. وسميناه بالفرنسيه انسومبل بور لو بيان اتر دو نوز انفون، يعني معناتها يلزم الناس الكل مع بعضها، مش طبيب الانف والحنجره يخدم وحده، طبيب الاطفال وحده، طبيب العائله وحده. انا مجتمعين ونعرفوا معناتها لا كوندويت اتونير في شاك باثولوجي معناتها، وفي كل مرض معناتها. ولينا نحكيوا على قصور السمع، حكينا على معناتها نقولوا احنا التشوهات في الاذن، على معناتها لي كيستي في ستيل التشوهات الخلقيه في الرقبه لدى الطفل، كيفاش نتعاملوا معها. مواضيع معناتها جد مهمه، وخاصه هي فرصه معناتها طيبه ياسر وقت الاطباء يقربوا لبعضهم، وقت يكون هذيك فيها معناتها بريزون شارج خير للصغير، ولا حتى الكوندويت اتونير والعلاج من بعد يكون معناتها احسن، لانه وقتها صار نقاش وتعاون معناتها في مواضيع عديده. اكيد فما في مرور السنه كامله اكيد فما حاجات جديده، فما اكيد تطور جدا، في الاختصاص هذاك. اكيد جدا، ويصير نقاش معناتها في كل موضوع معناتها تجبد. حكينا زاده مع اخصائي النطق على التروبو دو لا ديغليتيسيون اللي هي مشاكل البلع لدى الاطفال. فهمت؟ واهميه زاده هنا اخصائي النطق فيها، واهميه معناتها التعاون بين الاطباء بمختلف اختصاصاتهم في الموضوع هذا. فما ضيوف شرف دكتور، شكون ضيوفك ابرز الضيوف الموجودين؟ فما عديد الاطباء من معناتها من كل الجمهوريه، من تونس فقط ولا فما من الخارج؟ ومن الخارج فما معناتها اخصائي النطق معناتها نشكروهم هنا على اساس حضروا معنا باش يقدموا معناتها الزاد المعرفي نتاعهم من مده سنوات.
السلام عليكم. دكتور خالد باشا، أخصائي أمراض أطفال، نائب رئيس جمعية صوت وكلمة. اليوم نحضر المؤتمر الثاني لأخصائي الأنف والأذنين والحنجرة لدى الأطفال، والمؤتمر السابع اللي يتزامن مع المؤتمر السابع لأخصائي النطق. الخاصية متاع المؤتمر هذايا هو أنه يجمع عديد الاختصاصات الطبية والشبه الطبية يعني أطباء الأطفال، أطباء الأنف والأذنين والحنجرة، طب العائلة، والشبه الطبية خصوصا أخصائي النطق. الهدف متاع المؤتمر هذايا ديما المشاكل، ديما نحطوا نحن الهدف الرئيسي متاعنا تقصي قصور السمع لدى الأطفال، لكن على خاطر المجال متاع طب الانف والاذنين والحنجره لدى الاطفال واخصائي النطق كبير برشا، ماهوش حد الاذنين، ماهوش حد الانف وكذا. ثم مشاكل مثلا السنه الجديده تعرضنا لها بالفرنسيه يعبروا عليها تروبل لا ديغليتسيون، مشاكل البلع لدى الاطفال. برشا صغار تلقى عمره 3 و4 سنين تقول لك امه الماكله مثلا اليابسه ما ياكلهاش بالكدا، والتوا عايش على الحاجه الجاريه وكل شيء. حاولنا نطرقوا الاسباب نتاعها، كيفيه العلاج نتاعها، كيفيه يعني نقولوا نحن زاد كيف لاكومبانيمون، نحاولوا نعاونوهم الاولياء كيفاش باش يتلهاب الصغير وذاك. كيف ديما نشوفوا الاحداثات الجديده نتاع عمليات زراعه القوقعه اللي ديما فيها جديد، ديما فيها التكنولوجيا قاعده تتطور، وديما التقنيات قاعده تتطور، زاد نحاولوا يعني نتعرضوا لهم. الدكتورة كوثر يونس، طبيب المنسقة اللوحدة الجهوية للتأهيل بالمنستير. لنا كأعضاء فاعلين في جمعية صوت وكلمة وحاضرين على المستوى العلمي والتحسيسي في المؤتمر السابع للجمعية، حبيت نتكلموا على إدماج الأطفال في الوسط المدرسي ذوي قصور السمع اللي متمتعين بالقوقعة الإلكترونية وبكل ما يساعدهم على تحسين سمعهم. الحقيقة في جهة المنستير الإدماج المدرسي للذوي القصور السمعي اللي معناها متمتعين بالقوقعة الإلكترونية في أعدادهم قاعدة تكبر الحمد لله. ذاك نتيجة معناها الحملات التحسيسية والتقصي المبكر للإعاقة السمعية، ونتيجة زادة خدمة كبيرة برشا من طرف فنيي التنطيق لهؤلاء الأطفال، خاطر الخدمة متاعهم خدمة كبيرة جدا جدا بعد زراعة القوقعة. مش معناها صغير عملنا له زراعة قوقعة معناها باش ينجم يتواصل كيف ما يلزم وكيف ما نحبوا. دونك الخدمة الفنيين ذوما متاع التنطيق وتحسين عيوب الكلام هما خدمة كبيرة برشا، يلزمها تكون معناها على في المستوى المطلوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. يعيشك الله يخليك. ايش عمرها شاهد؟ عمرها 10 سنين. 10 سنين. 10 سنين. 10 سنين. من وقتاش يعني بدات القصة متاعها والتفاصيل متاعها والمعاناة والفرحة، واحكينا الكل. بداية الفرحة ما بديت من العام و8 شهور. نشك في الدار ونكذب، نشك ونكذب، كي نهز للطبيب معناتها نهزها للطبيب، نبشر في الطبيب وكل يعمل لي مدام لاباس، سيبها لاباس وكل. من بعد بديت بشويه بشويه اللي اكتشفت في الاخر اللي هي ما تسمعش وما تتكلمش. من وقتها بدت الرحله متاعنا. الصعيب في الحكايه الكل الناحيه الماديه، انه العمليه تتكلف برشا برشا برشا. لقيت روحك وحدك؟ اكيد وبرشا كانوا سورتو من العائله كانوا رافضين. يمكن هما معذورين خاطر ما عندهمش درايه بال معناتها المشكله هذه، انه عندهم في مخاخهم اللي ما يتكلمش، معناتها ما يسمعش ما يتكلمش، عمره ما فهمش دواء معناتها. بشويه بشويه عملنا العمليه والحمد لله كانت ناجحه. واما اللي بعد العمليه هو الصعيب، التنطيق، النطق، الارتوفونيست. انا تحدي اكيد معك انت. هي ما تقولوش معاناه، لكن هي فرحه. كل ما تتعدى مرحله من المراحل تحس انت بتقدم كبير. اكيد، وخاصه توا وصلت سنه 5 الحمد لله، معناتها تقرا متميزه، تحكي بالفرنسي بالانجلي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. انا طبيب اطفال عفيف سباس في مدينه المنستير.
جئت للمؤتمر الطبي هذه اللي مشاركين فيه مجموعة كبيرة ومختصة اختصاص دقيق جدا من اختصاص الحلق والأذن والأنف، وأيضا مجموعة من طب الأطفال السادة في يعني في الكورسيس هوسبيتالو يونيفرسيتير، وأيضا طب الاختصاص الحر. مساء النور. لميا شملي، مقوم بيداغوجي وسلوكي، عضوة في جمعية صوت وكلمة. الملتقى العلمي هذا السابع لجمعية صوت وكلمة ضمت ولمت في هالجمع الخير هذا مجموعة من الأخصائيين والأخصائيات في مجال الطب، المجال الطبي والمجال الشبه طبي والمجال التقويم البيداغوجي والسلوكي. جمعية صوت وكلمة تسعى وتهدف دائما في الأنشطة متاعها أنها تعمل مراوحة بين كل ما هو عضوي والمشاكل اللي تتعرض للصغيرات واللي يعانيوا منها الأولياء فيما يخص قصور السمع والأنواع متاع قصور السمع بكلها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. لاباس الحمد لله. عاملة معك فتومة؟ لاباس الحمد لله. لاباس الحمد لله. ايش عمرها توا؟ 8 سنين. 8 سنين ما شاء الله. عايشك ما شاء الله. يعني نشوفوا في شهادة ونشوفوا في تميز ونشوفوا في صحة طيبة وتتكلم لاباس. لاباس الحمد لله يا الله. ايش كانت القصة، كيفاش تفاصيل نتاعها؟ أكيد ما تنجمش تحكي لنا، هي حاجة عشتها أنت. بالطبيعة ما تتلخصش، هي في أما نحاولوا. بون هي علاج أقل من 3 سنين معناها كي بدات المشكل معاها. من الأول عملنا شوية تجربة السماعات العادية، ما مشيتش بالكل، وفما شكون نصحنا بدكتور شفيق وصلنا له، معناها قال لنا راهم فما حتى حل كان القوقعة، وفما خذينا قرارنا معناها في 2-3 كهو بدينا نحضروا العملية وعملناها في 2018 وقتها عمرها أقل من 3 سنين. جمع السوم العملية كان صعيب شوية؟ بالطبيعة لمين علاش سألتك مدام خاطر مهم برشا، على باش نقول لك علاش مهم. فما ناس تجيها فوبي، تخاف، تقول لك لا مادام الفلوس برشا مش باش نجم وتوخر التالي وتخلي بنتها كيكي، لازم تعمل المستحيل. كل شيء هون الحقيقة، والحمد لله اللي احنا في عمر صغير، ديما نعاود نقول في عمر صغير راهو تشوفوا في النطق، والحقيقة الحمد لله على خاطر كان اللاج نتاعها معناه في الوقت المناسب قبل ما يفوت، معناه كل شهر كل بحسابه في عمر دقيقة بحسابها، كل دقيقة بحسابها. دكتورة حسنة زخامة، اختصاصية طب أطفال ورضع. اليوم شاركت في يوم مهم برشا اللي هو عدد برشا اختصاصات، طب أطفال، طب أنف وحنجرة وحلق، اختصاصيين في تقويم النطق، مختصين في الطب النفسي والرعاية الصحية للأطفال. واليوم هذا الهدف نتاعو هو تحسيس القطاع الطبي والشبه طبي بأهمية مشكلة ضعف السمع ونقص السمع عند الطفل، اللي هو السبب نتاعو تأخر في النطق، تأخر في التواصل الاجتماعي، ونتيجته هذه على الدراسة نتاعو وعلى علاقته النفسية وعلاقته الاجتماعية مع المجتمع نتاعو. حاجة أخرى أسنا زاد هامة، مشاكل النفسية لدى الأطفال الصغار هذوما، حتى بعد تحلوا مشكلته متاع قصور السمع وتعمل له حتى زراعة قوقعة، لكن يلزموا إحاطة نفسية كبيرة، يعني باش الصغير هذاك يتم يعني سكون ابل لانتيغراسيون، يعني يكون مع الاقران نتاعو وما يحسش باك الضيم وما يحسش باك يعني العجز معاهم. مشاكل أخرى تعرضنا لها هو تشوهات الأذن الخارجية لدى الأطفال، اللي هي تنجم تكون سبب حتى للصمم لدى الأطفال. الحقيقة حاولنا معناها السنة كانت متنوعة، الحضور الحمد لله يعني مشرف. حاولنا يعني نحاولوا نحيطوا بكل ما هو حاجة مستجدة ولا حاجة عصية على يعني لي براتيسيان هذوما الأطباء والأخصائي النطق، باش نحاولوا إن شاء الله ندعوهم في الإطار هذايا. ويلزم زاد نحب زاد نقول إلا الأولياء يلزمهم يواكبوا هذه معناها خدمة الفنيين هذوما ويطورها هما زاد ويسعوا باش يزيدوا يحسنها، خاطر الحصص التنطيق لهؤلاء الأطفال ما تكفيش،
لذلك يلزم المبادرة والتفهم من والديهم. كيفاش في بعض الاساتذه كيفاش يستطيعوا باش يركزوا في قسم فيه 30 ولا 35 طفل ما بين اطفال عاديين واطفال مازالوا في مرحله يعني التمرين باش ينجموا ينطقوا بالباهي. باهي هما الحقيقه الدمج المدرسي نتاع الوليدات الذوما يوقع لفئه الاطفال المؤهلين اللي اكتسبوا اللغه واكتسبوا المكتسبات البيداغوجيه والتعليميه والتربويه اللي تخول لهم باش يكونوا متواجدين في المدارس الدامجه في مدارسنا الدامجه. ومع ذلك ما يلزم كيف ما قلت انت يلزم تكوين مستمر لهؤلاء المعلمين والمدرسين والاساتذه، خاطر الفئه ذي فئه هشه، فئه تري سنسيبل اللي يلزمها معناها تكوين خاص وتكوين مستمر للمعلمين اللي باش ياخذوهم. كيفهم كيف أطفال طيف التوحد، كيف أي طفل عنده قصور سمعي ولا بصري ولا فيزيائي أي ولا حركي ولا فرط الحركة ولا أطفال التوحد، يلزم ديما التكوين المستمر. تضحيات برشا خاصة من العائلة، من الأم، من البو، وكما حكيت لك معناتها حكاية ماهيش معروفة، معناتها ناس معذورين يعمل لك معناتها عملية تتكلف أكثر من 40 مليون وصغير ما يتكلمش وما يسمعش مع الظروف صعيبة. أي مع الظروف الصعيبة، مش أي إنسان قادر إنه في ظرف شهر ولا شهرين باش يلمد المونطون هذا كله ويعمل عملية. كان الموضوع في شكل تحدي كبير برشا. أكيد في شكل تحدي، والحمد لله ربحنا الرهان برشا، ما كانوش مراهنين عليها. أنا راهن تو فما سنة حديت سنة خامسة. نتائجها كيف متوسطة طيبة؟ لاباس متميزة، لاباس عندها غرام، ترسم، تغني، تحب تفرض روحها. عندها اخواتها في الدار؟ عندها اخوها اصغر منها. كيفاش تتعامل معها؟ معناها تلقائية ولا تلقائية لاباس، فارضة روحها في المدرسة. أنا نقري في المدرسة صحيح. حتى السادة بتاعها وكل يشجعوها. أي يشجعوها ويحبوها والحمد لله. تخطينا الصعوبات الكل، وكما كنت نحكي تحدي بالحق، تحدي والحمد لله. يعيشك. احكيوا معها شوية ما تسالش. شاهد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. هذيك الساعة حاجمة شوية من الكاميرا. ليه؟ أنا نحبك تحكي شوية على ماما، الرحلة متاعك في الدراسة، كيفاش تقري فيك، كيفاش تعلم فيك في الأناشيد، كيفاش بعد ما عملت العملية كيفاش تعاملت معك. احكينا شوية ترى. نجم تحكي ولا حاجة مازال كيف شنو تحب تحكينا؟ نحكي فوق علينا من الحكايات، تحكينا غناية ولا تعطينا أنشودة ولا حاجة أخيرة. هاي دنيانا مرح، دنيانا نحياها أنسا وأمانا، دنيانا مرح، دنيانا نحياها أنسا وأمانا، نلعب ونمح ونشد تابا، نلعب ونمح ونشد تابا، ما أحلانا ما أحلانا، نحن أطفال ويا المرح والوجه المشرق والفرح، نحن أطفال ويا المرح والوجه المشرق والفرح، أبواب الجنة تنفتح والقلب يحن إلى الجوال، أبواب الجنة تنفتح والقلب يحن إلى الجوال، ما أحلانا ما أحلانا. يعطيك الصحة يا شهودة، ما شاء الله عليك، هاك حافظ الغناية وتحكي وتتكلم بالباهي، صوتك ضعيف شوية وبر. ربي يخليك يا شهودة. سؤال بقت، تحب ماما شوية شوية ولا برشا برشا ولا قاد الدنيا والسماء والبحر والكل؟ كيفاش؟ قداش؟ قد شنو تحب؟ برشا. قد برشا؟ ربي يفضل لك، ربي يخلي لك مدام. الحمد لله يعيشك يخليك. قصة نجاح كبيرة برشا. الحمد لله الحمد لله. أعتقد أنا أهم حاجة أكد عليها المؤتمر هو الخط الأول، البريمير ليني، شنو هو دور الطبيب في الكابيني متاعه وفي المصحة متاعه وقت اللي يجي طبيب رضيع أو وليد جديد راه في المصحة أو جاه للعيادة متاعه. أول حاجة هو الانتباه إلى مشكلة السمع عند الصغير، خاطر الصغير كي جاك إذا أنت تنتبه إلى مشكلة السمع
تنجم تنقذ صغير وتنجم تنقص من عدد للسور 100 هذوما اللي في الموجودين في المجتمع، وتنجم تخلي صغير وعائله كامله تعيش بطريقه عاديه جدا، والصغير تنقذه من اللول، سواء بالابارياج سواء بالتريتمون ايتيولوجيك اذا تلقى يعني سبب تنجم تعمل له علاج، وبالطريقه هذيك الطفل هذاك يعيش يكاد يكون حياه طبيعيه، يعني يسمع ويتكلم من الأول. ما نخسروش أنا في عامين كاملين، لأنه وللأسف نفيقوا بهم في غالب الأحيان وقت اللي يوصل عمره عامين الأولياء تنتبه وما يسمعش أو كذا أو تأخير في النطق أو نوع من العزلة اللي احنا باش نجموا نرجعوا الوقت اللي ضيعناه في عامين كبير، يعني شارج كبيرة للمجتمع وخسارة لك الطفل وللوالدين وتعب ومصاريف ومن جميع النواحي. بعد التقصي اللي يقوم به الطبيب الأخصائي النفسي للأطفال، وبعد خلينا نقولوا وقع الإشكال اللي فاقوا به الأولياء، تجي يتدخل الطبيب الأخصائي النفسي باش يحاول من دوره يشخص، ثم نقوموا بالنصائح والإرشاد للأولياء كيفاش باش يتصرفوا مع صغيراتهم. إذن قلنا يتدخل في المرحلة هذه، يتدخل أخصائي النطق باش يقوم بواجبه كلكو سوا قبل أو بعد تركيب القوقعة أو ما يشابه. ثم نجيو للمرحلة التعلمات عند الطفل هذيا بعد مشاكل اللغة والكلام، يجي الاهتمام الأسمى متاع الأولياء، ولدي نحبوا يقرأ، نحبوا كيف ندادو، نحبوا يمارس التعلمات متاعه. الحمد لله. وبعد بدأت رحلة المنطق معنا الأورتوفونيست، وكانت خدمة صعيبة هذيك بالحق، صعيبة برشا. هي الأورتوفونيست أكيد عندها دور، لكن أنت المتابعة عندك دور كبير بالطبيعة، يعني وبوها الحق متاع ربي باش ما عنده دور كبير معايا. خاص أسمع حياتنا تلخصت في إنها تنجح هكاهو، في إنها تتكلم وتنجح، والحمد لله يا الله. دخلت في عمرها 6 سنين، معناها on n'a pas essayé de forcer les choses، mais احنا شفنا اللي التطور متاعها يسمح، والحمد لله دخلت عمرها 6 سنين وتوا هي سنة ثالثة، تغني تتكلم فرنسي وعربي والحمد لله ما شاء الله، وتفهم سيرتو تفهم وتتواصل وكل. عندها اخواتها؟ لا الحقيقة في يونيك. لا في يونيك. باهي لالا فاطمة، السلام عليكم. لاباس؟ لاباس. شنو اسمها ماما؟ نادرة رايس. وبابا؟ عادل فحيم. تحب بابا أكثر ولا ماما؟ زوز. إجابة صحيحة. ربي يفضلهم لك وربي ينجحك وربي يخليك ليهم إن شاء الله. عايشك. قد جبت معدل السنة؟ 17.13. شنو المادة المفضلة عندك؟ شنو تحب أكثر، رياضيات، تحب تربية إسلامية، تحب شنو، تحب موسيقى، تحب شنو تحب؟ نحب موسيقى. موسيقى؟ باهي تعمل جو مع أصحابك في الموسيقى؟ يحبوك أصحابك في المدرسة؟ ها. هاي باهي. تحكي فرنسية زادة؟ كومون تو تابيل؟ فاطمة فحيمة. لا قول جو مابيل فاطمة. جو مابيل فاطمة فحيمة. أحسن. ربي يفضلك يا فاطمة، ربي يخليك البابا وماما. باهي. عايشك. أكيد فما برشا أولياء يجيو، أنت طبيبة أطفال ورضع، يجيو للعيادة نتاعك وأنت تنجم توجههم أكيد كخط أول دكتورة، مهم جدا يعني. بالضبط، يعني احنا مشكلة السمع أول مختص يعني يكون مبادرة منه هو طبيب الأطفال، طبيب الوليد الرضع، أنه يحاول أنه مع تحسيس الولي بأهمية السمع باش يشوف ولده يسمع ولا لا، أنه الطبيب يحاول أنه يعرف الأسباب والأعراض اللي يخليه يشك أنه صغير هذا ما يسمعش، ويحسس الأولياء باش يهتموا بالمشكلة هذية ويفيقوا بها ويمشيوا يعني العيادة المختص إذا كان فما أي أدنى شك. برشا أولياء ما يفيقوش دكتور، يقول لك لا يغزر اللي يتكلم معايا، هو ما يتكلمش، هو يلاغي، ممكن يلاغي، لكن فما حاجات تخليك تحس، وفما زاد أجهزة وفما زمانات نعملوهم كشف نفيقوا بالصغير هذايا حتى من عمره 6 أشهر.
واذا كان فقنا به في سن مبكره تكون نتيجه مثاليه 100%. قد ما تفيق به بكري قد ما يكون متحسن. من ابتداء من 6 شهور نجموا ركبوا آلة تعاون صغير على السمع من العمر هذايا. كجمعيه انتم دكتور في اخر الكلمه، فما دعم من الدولة، فما دعم من المجتمع المدني، أكيد الأولياء فرحانين لكن الجمعية يلزمها دعم أكيد. بالحق سي وسيم، بدك نعرفوا المال قوام الأعمال، ما ثماش جمعية تنجم تخدم من غير ما يكون عندها دعم مالي. باقي نجم نقولوا الدولة دعم أدبي باش ما ننكروش ثم دعم وكل شيء. باقي أنت جمعية يعني باش تشوف من المجتمع المدني. نحن الهدف نتاعنا زادة كونه نعاضدوا جهود الدولة، ظروف البلاد نجم نقولوا في ظروف صعيبة، ظروف تعبة وكل شيء، ما باش نحبسوا ونهزوا دينا. الدول المتقدمة راهي تقوم بها كما الدول تلقى قوية عندها يعني ميزانية قوية وكل شيء، زاد كما انه يكون المجتمع مدني زاد متضامن وقوي ويتحد حول مشكلة معينة ويحاولوا كذا. نحن ديما نداءنا نعرفوا الظرف الاقتصادي صعيب حتى على الميسورين ولا رجال الأعمال، قبل ما ننكروش راهو عاونونا، والحمد لله رب العالمين وصل الجمعية تو في ظرف 7 سنوات نجم نقولوا في ظرف عملنا 12-13 عملية زراعة قوعة اللي ماهيش رخيصة، يعني العملية تكلف 50,000 دينار. ثم ناس تطوعت، ثم أهل الخير، ثم لكن حسينا العوام هذه يعني مع بعد الكورونا والمشاكل الصحية ومشاكل الاقتصادية وكل شيء، ثم ناس ولا تمست وكل الحقيقة حسينا الموارد نقصت نتاع الجمعية. كلمة أخيرة، راهو الصغار راس مال البلاد هذيا، العقل السليم راهو في الجسم السليم، راهو باش نجيبوا وننشئوا جيل يعني سليم يلزمنا نتلهوا به بالكدا، يلزمنا نتقصاو كل ما مشاكل معوقات الكل منها خصوصا السمع، وان شاء الله ربي يعيننا على الصغيرات. والله أنا حبيت زادة في هذه الأيام حضور معناها الجانب التربوي، الفريق التربوي باش يتحدث على النقائص اللي يواجهها والصعوبات اللي يواجهها في الإحاطة كيف ما يلزم بهؤلاء الأطفال. إن شاء الله في المؤتمرات القادمة يكون زاد تتحل على جماعة التربية، على الفريق التربوي باش تكون هكا يكون النقاش معناها متكامل. نفرحوا بها برشا الناس باش اللي يلقاو الصعوبات هذه ما يوقفوش عند الحد وما يخافوش، الا فما ربي في الدنيا وفما امل لك. فما امل وبالله ميساج صغير معناتها، خاطر فما راهو المشكل المادي راهو عامل كبير برشا وعائق معناتها قدام برشا عائلات. واكيد جمعيه صوت كلمه كانت واقفه معكم بالحق. ميساج رجال اعمال مش اما راهي حاجه صعيبه انه تخزر ولدك معناتها صغيرك ما يتكلمش وما يتجاوبش معاك، ما يرجع لكش حتى ميساج، معناتها حاجه صعيبه برشا، مش سهله مش سهله. الحمد لله يا ربي، وان شاء الله ربي يوفق الصغيرات الكل، وماذا بينا رجال الاعمال واللي لاباس عليهم والفنانين يرجعوا البسمه للصغيرات. راهي حاجه بالحق ما تقدرش حتى بفلوس حتى بثمن. ربي يفضلك شهوده وربي معك، يعطيك الصحه. الله يخليك. الخط الاول هو اهم حاجه بالنسبه لي، واقتنعت وعن طريق الأساتذة اللي يتكلموا والمتدخلين، وننصح الجميع بأنه طب الأطفال أو الطب العام أو أي شخص اللي هو يجيه الطفل في الخط الأول لازم يعمل مجهوده باش ينتبه لقلة السمع والمشاكل السمع، لأنه بالطريقة هذه كان نجموا نساهموا في الوضع متاع برشا صغار برشا عائلات والمجتمع، نفيقوا بهم اللول، نعملوا لهم اللازم من اللول وننقذوا الأطفال من اللول. واعتقد هذه اهم مهمه واهم خلاصه واهم مساج اللي هو تعدى عن طريق دكتور حميده اللي هي ما قصرتش. المساج هذا يلزم ننتبهوا من اللول، واذا الزم يلزم في سواء كان في الحر او ايضا في الليتاتيك يلزم اون جينيراليز لو ديبيستاج، يعني نقوم بعمليه استباقيه باش نفيقوا بقله السمع لكل مولود جديد، سواء في المساحات الحره او في يعني في السبيطارات العموميه. الآلة مهما يكون صومها يكاد يكون حكايه فارغه قدام المصاريف اللي بتصرف من بعد قدام لو بياناتر دو لونفون اي دو لا فامي، وبالتالي اعتقد هذا اهم مساج نجم نقوله. اذا لهنا يد واحده، يلزمنا نكونوا كمقوم بيداغوجي نكونوا يد واحده مع الولي.
باش نوصلوا للطفل بعد عملية الدمج للتعلم للقراية. كل صغير راهو بنية متاع الوالدين متاعه، إذا المراحل هذه اللي يتعدى بها راهو صغيرات توصل تتكلم، توصل تقرأ، توصل تكتب كيف ندادها، لكن فما مسار ممنهج يلزم نقوموا به. فهذاك علاش نصيحة، إذا لاحظتوا أي إشكال على مستوى السمع راهو نجريو ونربحوا الوقت، ما نقولوش مازال صغير، ما نقولوش طفل عنيد، يلزمنا نشوفوا على مستوى الأعضاء متاعنا هل هي الوظائف متاعها على ما يرام أو لا. ما فيها باس نمشي نعملوا تشخيص ونقوموا باللازم الكل باش يكون التدخل مبكر، وعلى قد ما يكون التدخل مبكر على قد ما ينجم نوصلوا بصغارنا إلى بر الأمان ونوصلوا بهم للي نرجوه. وربي يمتعنا ويمتعكم بالصحة، وربي وفقنا جميعا ودائما وابدا مع المختص راهو ومع جميع الاختصاصات العديده والمتعدده والكفاءات الموجوده عندنا في تونس، راهو يلزم يد واحده مع الولي للوصول الى بر الامان، ويولي صغيرك يقرا ويكتب كما تحبوا انت. مع تحياتي وشكرا لكم الكل. حافظه شويه قران انت قبل ما نختموا معاك؟ تقرا سوره قصيره؟ هاي ترى عقلينا قصار السور. ترى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شو باش تختار السوره؟ سورة الليل. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وصدق وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا الهدى وإن لنا الآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تردى لا يصلاها إلا الأشقى التي يؤتي ماله وتولى وما يني أحد عنده من نعمة تجزى إلا بابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. ربي يبارك لك يا أختي يا بنتي ويعطيك الصحة، وإن شاء الله ربي يخليك البابا وماما. باهي نخليو الأم والبو يعني واعيين بالمشكلة هذه ويحاولوا يتواصلوا أكثر ما يمكن مع صغيرهم، ما يخلوش صغير كما احنا توا في للأسف صغيراتنا كل على قدام التلفزة شادين الموبايل والبورتابل يتفرجوا على الفيديوهات، وذاك يخلي صغير ما فماش تواصل مباشر باش خليك انت حتى تحس بالإعاقة اللي عنده اللي هو مش واعي بها. يعني صغير يتواصل بصريا لكن ما يتواصلش معك سمعيا، وما يتواصلش سمعيا دونك ماهوش باش يتواصل شفويا، وذاك باش تكون نتائجه وخيمه برشا اذا كان ما فقتش بيه. كساد كبيره برشا. بعد عامين ثلاثه صغير ما اكتسبش الكلام والنطق وتولي تاخير برشا في العلاج نتاعو، لان احنا في تونس للاسف عندنا يعني تركيب القوقعه والعلاج نتاع صغار هذوما يتكلف باهظ برشا، يعني توصل القوقعه ب 30 و40 مليون تونسيه، مع انك تزيد تستنى حتى يوصلك الدور نتاعك وحتى تكون الكنام تاخذ لك اون شارج زاده شويه من المصروف هذايا نتاع زاد حتى يفوتك الدور في بعض الاحيان. الدور يكون صغير كبر ولدك في عوام ولا عمره 4-5 سنوات ويكون مأخر برشا باش يدخل يقرا باش يلحق على ندادو باش يصير تاخر كبير باش يتعلم النطق باش يتصلح باش يواكب بعد في الدراسه باش يصير يعني ديكالاج وتاخير كبير على ندادو. اهميه التقصي المبكر هي مهمه جدا، هذاك علاش يعطيك الصحه. حاجه يعني تحسيس الاولياء القطاع الطبي شبه طبي الناس الكل نتجندوا باش الاعاقه هذه ينفقوا بها مبكر باش يخليوا الصغير هذايا يلحق على ندادو في عمر مبكر. يعطيك الصحه دكتوره، شكرا لك. يعيش يعطيكم